ردينا لكم تغطية جديدة تخص E3، واليوم راح نختم فيها المؤتمرات الكبيرة اللي صارت ب E3، وختام اليوم هو بلاي ستيشن. تذكرون لما قلنا لكم ان بلاي ستيشن هي اللي تاخذ الاضواء ب E3؟ بس هالسنة راحت عند اكس بوكس. بلاي ستيشن ما عندهم ولا شيء، لان اكس بوكس بلشوا بجهاز قالوا هذه الاكس بوكس 1 اكس الجديدة. بلاي ستيشن قالوا ما عندنا شيء، احنا مركزين على الالعاب، وطلع من المسرح واشتغلت ساعة كاملة من اعلانات الالعاب. والسبب حق هذا صراحة يعني ما يخفى على الكل، اللي هو بلاي ستيشن صار عندهم مهرجان اسمه بلاي ستيشن اكسبيرينس او تجربة بلاي ستيشن. انزين، بلاي ستيشن ما عندها جهاز جديد، ماكو مشكلة، هذا شيء ندري عنه. انزين، انتم مركزين على الالعاب. متى لاست اوف اس ما يبغى طاريها بهالمؤتمر كلش، ليش؟ انزين، عن شنو تكلمتوا بعد؟ تكلموا عن ألعاب متكلمين عنها قبل سنتين ب E3 تقريبا، واحنا قلنا لكم اياها في فيديو توقعات وردت مرة ثانية، وهم ما عطونا اي شيء، بس قالوا انها راح تنزل 2018. اغلب الالعاب اللي عرضوها بلاي ستيشن راح تنزل 2018 وبدون تاريخ محدد. من الالعاب اللي ركزوا عليها بلاي ستيشن واللي قدموها لعبة سبايدر مان. شفنا مهمة كاملة ما شفناها من قبل، وعرفنا ان بيتر باركر راح يكون عمره 23 سنة، مو مثل ما اعتدنا عليه مراهق بالثانوية. وتأكد لنا ان فعلا العالم مفتوح، ومن بداية الشريط يعني من اول ما تبدي الشريط العالم مفتوح وتقدر تروح اي مكان. ما تم اعلان متى راح يتم اصداره بالضبط، لكن ندري انه ب 2018. وطبعا عندهم لعبة ثانية اللي هي God of War، هذه متوقعين انها كانت راح تكون موجودة، نفس ما قلنا ما ورونا عنها اي شيء، مهمات زيادة، وهم تاريخ اطلاقها 2018 بدون موعد محدد. وعندنا هم بعد Detroit Become Human. الاعلان هذا ورانا شخصيات جديدة وترتيب ثاني عن اللعبة احنا ما كنا ندري عنه، وبنفس الوقت اعطانا اسئلة ما اعطانا اجوبة، ما ندري متى اصداره بالضبط، بس من المتوقع 2018. وهم عندنا بعد Days Gone، ورونا لعبة جديدة مهمة فيها أشياء حلوة ما كنا ندري إنها موجودة باللعبة. ورانا أكثر أشكال الزومبيات، شلون تستغل البيئة عندك، شيء حلو، بس بنفس الوقت ما عندنا موعد إصدار. يعني هذا الفيديو ما اعتبره بالضبط تفجير، يعني للحين هذه الإعلانات كلها عادية، كانت كلها إنه أوكي هذه اللعبة موجودة، أوكي هذه اللعبة موجودة، بس ماكو اي شيء مخصص، ماكو اي شيء، ماكو تفاصيل زيادة يعني. وبلاي ستيشن بعد يابو طاري هورايزن زيرو دون انه راح ينزل لها محتوى اضافي هذه السنة بدون اي تفاصيل زيادة. ما ندري شنو المدة اللي راح نلعب فيها المحتوى الاضافي، 4 ساعات 3 ساعات او بس مهمة، للحين ما ندري اي تفاصيل، بس انه تنزل هذه السنة. البلاي ستيشن هم بعد تكلموا عن Destiny 2، بس قالوا ان في محتوى اضافي او اسلحة جديدة ما راح تكون موجودة الا على البلاي ستيشن لنص 2018 او بداية 2018، او لمحتوى اضافي DLC بعدين تتحول على اكس بوكس. واعلنوا عن موعد البيتا، وتكلموا بعد عن الفي ار والعاب الفي ار، ان شلون هم للحين ماسكين السوق وهم الوحيدين اللي عندهم هذا المنتج. لو نبي نقارن يعني الشركات اللي تسوي اجهزة غير اوكيوليس ريفت طبعا خلهم على جنب. من الالعاب اللي قالوا انها راح تنزل على الفي ار عندنا سكايرم وستار تشايلد ولعبة اسمها موس، وهم لعبة اسمها برافو تيم في ار، وهم يا ابو طاري جران توريزمو سبورت 2017 انها راح تنزل وهم راح تكون على الفي ار. نفس ما قلنا وروا مقاطع بسيطة بدون تفاصيل، بس ان احنا قاعد نشتغل. للحين بلاي ستيشن نفس ما قلنا لكم تبي تخلي الاثر الكبير كله في بلاي ستيشن اكسبيرينس، ما تبي احد ياكل عليها الجو، تبي هي تكون بروحها. هذا كان ملخصنا حق اللي صار بمؤتمر بلاي ستيشن. بكذي احنا اختتمنا تقريبا الاخبار المهمة بمؤتمر E3 ل 2017.